السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. البنات، مرحبا بكم في فيديو جديد معايا. هنا كنا يلا خرج، المهم كنا خرجنا من الدار وكنا غاديين هكا في الطريق، قلت نصور لكم فيديو. غادي غير نشوفوا هكا، كنت باغا نشوف واحد les parfums وواحد les produits، ايوا قلت نصور لكم فيديو وتشوفوا معايا تنتوما ان شاء الله. المهم البنات، هنا كنا وصلنا لهاد البلاصة. المهم مازال ما كنعرفش السميات بزاف هنايا ديال زعما هكا البلايص، حيتاش يلاه انتقلنا هنايا مدينة جديدة، وهاد البلاصة فين ساكنين كل بلاصة فيها يعني عندها سميه. بحال هاد البلاصة فين كاينين هاد les brands وهادشي عندها واحد السمية، ولكن انا ما بقيتش عاقلة عليها. المهم كل مرة نكتشفوا بلاصة. المهم قلت لكم البنات كل مرة نكتشفوا بلاصة. هنايا هاد ال shop هذا فيه داكشي ديال الميك اب، داكشي ديال skin care، les parfums. المهم اي حاجة قلبتي عليها تلقايها هنايا. الا بغيتو شي فيديو خاص غير بال skin care وهادشي المهم اللي كيخصنا حنا البنات، les masques داكشي، بغيت ندير لكم فيديو خاص ونصور لكم كلشي كاع les brands اللي كاينين هنا. خليوها لي في les commentaires، وداك الساعة ان شاء الله نخرج، ندير النهار ونخرج ان شاء الله ونصور لكم كلشي. بعدا هاد ال produit هذا ديال الشاي الاخضر وقيله، واه، عندي صراحة زوين الوجه، وريحته مزيونه. انا كنت كنصور لكم les parfums حيت كنت مشيت كنقلب على Gucci Guilty، ما لقيتهاش في هاد ال shop هذا. دخلنا حتى ال Boots، ايوا يبان لكم هنايا في الفيديو. دخلنا ال Boots حتى هو، قلبت على Gucci Guilty ما لقيتهاش صراحة. لقينا اغلبية ديال les produits تسالاو حيتاش كان العشية، وهنايا في UK تقريبا السبت تقريبا صراحة زعما كاع في كاع السيمانة كيسدو مع 8، من غير نهار الاحد اللي كيسدو مع 4، كلشي كيسد مع 8. كان كاع les produits تسالاو، يعني الناس كتشراو وداكشي، وحنا كنا مشينا معطلين داكشي علاش ما لقيتش كاع داكشي اللي بغيت. هاد ال produit هذا صراحة ريحته حتى هو فنه كتحمق. المهم انا قلت لكم الا بغيتو فيديو خاص على هاد les produits وهادشي زعما والاثمنه ديالهم وداكشي، خليوها لي في les commentaires. هنايا كنت لقيتهم دايرين زعما clearance، كي اي حاجة صافي وقيله قريبه التاريخ ديالها يتسالى ولا شي حاجة كيديروا هاد الثمن منخفض، حاطينهم هنايا. وهنايا عاوتاني دخلت نقلب على الصندالات، كنت بغيت واحد الصنداله في هاد الشكل اللي غادي يبان لكم دابا، ولكن صراحة هادو جاوني قاصحين بزاف، ما قاصحين على رجلي. لبسيهم ما كتحسيش زعما برجلك مرتاحة، خصني شي حاجة اللي تكون رطبه. صافي بقينا كندورو صافي. هنايا شفنا شي حويجات في هاد ال shop هذا، كاين حويجات ديال الوليدات الصغار، ديال الكبار، كلشي الصراحة كاين. صافي ومن بعد غنمشيو لواحد ال shop، كاين تما غير ديال الاثاث وداك الشيء. صراحة هاد النهار اللي كنا خرجنا فيه كان الجو زوين بزاف، ما كانش الصهد، كان الجو زعما مناسب للخروج. صافي هنايا كنا غير كنشوفوا الاثاث المنزلية، الديكورات وداك الشيء. نخليكم مع الفيديو. Oh no. You want your dummy? Oh, I think he threw up. المهم البنات، هنا كنا كنشوفوا غير الطباصل وديك الشيء، وما نطولش عليكم الفيديو، ونلقاكم في فيديو اخر ان شاء الله.